قالت لأبا عبد الله اللجمة من الغربة هينة وصعبة من اختك تجي. خويا شلون ما كان افزعلنا حسين لمروحك بدي. الخيل وانا وكل شي اوجيع كلهن التمن عليك، كلهن التمن عليك. وقفت على راسه ايش قالت له؟ خويا قل لي انا ياهي كون بعدك تذكر اختك، خاف زعلان على زينب ونايم بقد ما نديته. يا عزيزي وكل شي يرخص يم غلاتك حتى بزري، عول لاقاني وعبارته وجيت يمك وانت تدري. ايش قالت له؟ خويا جيتك.